بالنسبة للعمل يا سنة أولى الجزء التاني جليسيميك كنترول ديسيس براكتيكال. ازاي اقيس الجلوكوز ليفل بتاعي؟ هي نفس الفكرة، انا بقيس متريك ميثود. لو فاكرين في سنة أولى لما كنا بنتكلم على الكالوريمتري كنا بنقول ايه؟ بنقول ان انا عندي عينة، العينة دي انا مش عارفة تركيزها اللي هي الأنون. فاللي بيحصل ان انا بجيب رياجنت او كاشف، الكاشف ده بيتفاعل مع المادة اللي انا عايزة اقيسها. في الحالة اللي احنا فيها دي انا بجيب رياجنت او كاشف بيتفاعل مع الجلوكوز، بشرط ان التفاعل ده ينتج عنه لون، واللون ده بيختلف حسب تركيز المادة. كل ما كان تركيز المادة بتاعتي او تركيز الجلوكوز كتير، كل ما كان التفاعل الكيميائي كبير، وبالتالي اللون هيبقى غامق. لان انا بقيسهم عن طريق جهاز اسمه الكالوريمتري او جهاز قياس اللون، اللي بيعتمد على شدة اللون اللي عندي. كل ما كان اللون عندي غامق، يعني كونسنتريشن المادة عالي، كل ما كان الابزوربشن بتاعت المادة عالي. بس انا قلت ان انا كده مش هستفاد حاجة، الجهاز بيقيس لي حاجة اسمها ابسوربشن او امتصاص العينة بتاعتي للضوء، انا ما استفدتش. كل اللي استفدته ان انا عرفت ان الابسوربشن ده بيتناسب طردي مع الكونسنتريشن. عشان احل الازمه دي انا قلت ان احنا بنحضر حاجه في المعمل اللي اسمها ستاندر، يعني ماده انا عارفه تركيزها، وبالتالي انا باخد الستاندر بحط عليه الكاشف بتاعي وبينتج عنه لون وبقيسها بالجهاز، فبيطلع عندي ابسوربشن. يبقى انا كده عندي حاجتين، انون وستاندر. انون انا مش عارفه تركيزه بس عارفه الابسوربشن لان قسته بالجهاز. عندي ستاندر انا عارفه تركيزه وكمان قست الابسوربشن، وبالتالي يبقى عندي مجهول واحد الا وهو الكونسنتريشن اوف انون. طب امال ايه البلانك؟ كنا بنقول يا جماعه خدوا بالكم ان انا لما بقيس العينه بالجهاز انا بقيس ماده ورياجنت، لكن انا عايزه اطلع الابسوربشن بتاع الماده بس. عشان احل المشكله دي كنا بنقول ان انا بجيب انبوبه البلانك، هي عباره عن انبوبه تحتوي على ميه ورياجنت بس، وببدا بيها القياس. لما بحطها في الجهاز بتاع الكاليمتري بيطلع لي رقم هو الابسوربشن بتاع الرياجنت بس، لان الميه الابسوربشن بتاعها زيرو. والعينه بتاعتي في الجهاز انا بصفره، يعني برجعه للصفر وبسحب العينه بتاعتي. اللي بيحصل ان الرقم بتاع الابسوربشن ده بيتحول لسالب، وقصده ان اي عينه بعد كده هتحطيها في الجهاز هيخصم منها الرقم بتاع الابسوربشن بتاع الرياجنت، وبالتالي هيكون الابسوربشن بتاع الستاند بس او بتاع الانون بس. نفس الفكره اللي بعملها في الجلوكوز، نفس اللي عملناه في البروتين واسمه البروتين. الفرق عندي ايه نوع الرياجنت؟ هنا كنا بنقيس بايريت، هنا عن طريق بنقيس حكايه الاكسيديز بري اوكسيديز ميثود، مش اكتر من كده. فرق برضو السكشن بتاعنا النهارده عن السكشن بتاع الاسم بروتين، ان انا عندي بستخدم، فاكرين احنا كنا بنستخدم مانيوال بابت، بابيتا مانيوال. لا احنا بنستخدم هنا اوتوميتد بابت. دي اوتوميتد يعني البابيتا بتاعتي متظبطه، انا مش محتاج ان انا اسحب مانيوال او اظبط بقى بالملي، لا هي البابيتا بتاعتي متظبطه على 1 ملي، متظبطه على 10 مايكرو، فبتبقى اسهل في القياس. حاطه لكم فيديو اخر البرزنتيشن بيوضح القياس خطوه خطوه، وبيوضح حكايه استخدام الاوتوميتد بابت والطريقه بتاعتي. هنا عندي الجدول بتاعي، هو بيقول لي كل انبوبه بحط فيها حاجتين. لو انا عندي انبوبه الستاندر، خليني اوضح لكم هنا. انبوبه الستاندر بحط فيها 10 مايكرو من الستاندر، واحط فيها من الرياجنت 1 مللي. لو انا عندي الانبوبه دي سامبل بحط فيها 10 مايكرو من السامبل و1 مللي من الرياجنت. لو البلانك بحط ال10 مايكرو منين؟ من الديستال ووتر، وبحط 1 مللي من الرياجنت بتاعي او بيسموه الوركينج سوليوشن. تمام. طيب تعالوا نقول على النقطه اللي بعد كده. ده كده القياس بتاعي، بسيبهم 10 دقايق وبقيس، بظبط الكارامتريك الجهاز بتاعي على 505، ده الطول الموجي، واحنا عرفنا حكايه الطول الموجي اللي بيقابل اللون بتاعي وهكذا، وهيوضح الكلام ده في الفيديو ان شاء الله. الريبورت بتاعي انا عندي تو ريبورت النهارده في السكشن بتاعي. تعالوا نشوف انا هعمل ايه. ده اللي ممكن يجيني في الامتحان، بيجيني ريبورت بالمنظر ده، بيقول لي ان الفاستنج البلازما، ده ريبورت او تقرير بتاع عيان كان 160، لما عملت له 2 اور كان 290، لما عملت له يوريت كان بلس 2 جلوكوز، والجليكيتد 12. تعالوا نطبق الكلام ده بناء على اللي احنا درسناه. بيقول لي النورمال فاليو. اخبار الفاستنج كان ايه سنه اولى؟ والله ده كان 70،
ل 110 مللي جرام، مش عارفه اعرف اكتبها ولا لا، بير ديسيلتر، صح؟ طيب اخبار ال2 اور كان ايه؟ ال2 اور كان الليفل بتاعه بيبتدي من 90 تمام ل 140 ونفس الكلام مللي جرام بالديسيلتر. حلو. طيب ايه النورمال فاليو بتاع اليورين؟ ان احنا نيجاتيف للجلوكوز، صح ولا لا؟ طيب الجلايكيتد هيموجلوبين النورمال ليفل بتاعي كان كام؟ كان من 4.5 ل6%، صح ولا لا؟ طيب ده كده النورمال فاليو. ايه الكومنت اللي اكتبه؟ الفاستنج ليفل لما يقول لي الكومنت نورمال ده معناها ان في انكريز في الفاستنج ليفل، وده معناها ان لما يكون ازيد من او بيساوي ال 126 مللي جرام بديسيلتر بشخص ان العيان ده ايه سنه اولى دايابيتس ميليتس، صح؟ طيب ايه معناها ال2 اور ان 290 ده معناه ان برضه في زياده عن النورمال رينج، وان هو لما بيكون ازيد من او بيساوي، معلش عشان انا بكتب البرنت بتاع الباوربوينت فايه الكتابه مش، لما يكون ازيد من 200 او بيساوي زي ما احنا قلنا 200 مللي جرام بالديسيليتر، برضو انا هشخص العين ده سنه اولى دايابيتس ميليتس. تمام. لما اخبار اليورين بتاعي ايه؟ لما انا لقيته هنا بوزيتيف وهنا المفروض النورمال يكون نيجاتيف، ده معناها ان هو كان في ازيد من الرينال الثريشولد عندي، وبالتالي الجلوكوز نزل في اليورين، ده برضو انديكيشن العيان عنده ايه؟ دايابيتس ميليتس. اخر حاجه الجلايكيتد هيموجلوبين، ان احنا عندي النسبه ازيد من 7.2%، وده معناها ان العيان ده نفس الكلام كل الفاكتور بتقول لي العيان ده ايه سنه اولى دايابيتس ميليتس. نفس الكلام هكتب هنا الفاليو بتاعتي اللي هي من 70 ل 110 مللي جرام بالديسيلتر. الكومنت بتاعي ان هو هنا ازيد من الطبيعي اللي هو 126 مللي جرام بالديسيلتر، وكمان النورمال كان هنا نورمال يورين شوجر نتيجه ان هو لم يتعدى حدود الرينال ثريشولد. اخبار بعد نص ساعه، النص ساعه دي ايه؟ بيقول لي 220 وهنا بوزيتيف. هل ده طبيعي ان انا الاقي بوزيتيف في اليورين شوجر؟ لا مش طبيعي، المفروض يكون نيجاتيف. 220 دي طبيعيه يا جماعه؟ لا طبعا. هعتبر النص ساعه اللي هي افتر جلوكوز دي انا هعتبرها راندوم، فده بالتالي هكتب النورمال فاليو بتاع 2 اور بوست برانديان، مش المفروض ان يكون عندي يتعدى ال 200. نفس الكلام بعد ال 1 اور 330، لا انا برضو هكتب الرينج بتاع ال 2 اور بوست برانديان، وده معناها انكريز. طيب النورمال فاليو بعد ساعه ونص وبعد ساعتين وبعد ساعتين ونص، هنا بعد ساعه ونص مش هكتب حاجه، او ممكن اكتب بتاع 2 اور بوست برانديال. بعد ساعتين ده هنا عالي، احنا كنا بنقول عند الطبيعي المفروض يرجع للنورمال ليفل اللي هو الفاستنج بعد ساعتين او ساعتين ونص، فبالتالي انا هكتب هنا بتاع الفاستنج ليفل. هنا بيقول لي ان شايفين اليورين هنا كله بوزيتيف يا جماعه، فبالتالي لما اكتب كومنت المفروض اكتب ما يكونش فيه اصلا جلوكوز في اليورين، وهكتب ان هو هنا تعدى الليفل بتاع الرينال ثريشولد اللي هي ال 180. فده التو ريبورت اللي عندنا اللي بيوضحوا بيعملوا تطبيق. اعتقد احنا ان شاء الله بعد شرحنا هيبقى فاهمين الريبورت دي بتقول ايه، وانا فاهم ان انا اعلق عليهم. في حاجه هنا عشان بس احنا ما قلناهاش، ايه اليورين اسيتون دي يا جماعه؟ بتعبر عن الكيتون بودي. الكيتون بودي بتتكون لما بيبدا يحصل كومبليكيشن، ده ارتفاع السكر زاد عن الحد، مش بس زاد الدايابيتس، لا ده زاد اكتر لدرجه ان بدا السكر يعمل اعراض جانبيه، من اشهرها نوع من انواع الغيبوبه، او اللي هو الكومبليكيشن بتاع الدايابيتيك كيتو اسيدوزس. العيان بقى لما بيكتر مستوى السكر بتدخل في سيكونس مختلف كده ان شاء الله تدرسوه في الميتابوليزم، ويبدا العيان يدخل في نوع من انواع الكومبليكيشن اسمه الدايابيتيك كيتو اسيدوزس. من اسمها بتكون كيتون بودي، بيبدا ينزل الاسيتون. الاسيتون ده نوع من انواع الكيتون بودي، فالمفروض بيبدا ينزل الاسيتون ده في اليورين. فهنا عندي معنى ان الاسيتون هنا نيجاتيف، ده معناه ان العيان ما دخلش في كومبليكيشن، بس هو جاست دايابيتس ميليتس. ده يا جماعه التو ريبورت والعملي بتاعنا. هسيبكم مع الفيديو تتفرجوا عليه ازاي نقيس الجلوكوز بتاعي. ان شاء الله الدنيا تكون واضحه، وان شاء الله تكون الحاجه مفهومه. فكده الدرس بتاعي انا نزلته على باوربوينت. باوربوينت بيشرح النظري، وباوربوينت بيشرح العملي، والتو ريبورت. شكرا، واسفه لو كنت طولت عليكم.
Hello everyone. In this video tutorial, we'll see how to perform a blood sugar or glucose test from Anamol Laboratories Private Limited. First, let's have a look at the kit components. The kit contains one bottle of glucose reagent and one bottle of glucose standard of 100 mg% value. The kit also contains the instructions for use. We recommend all the users to read the instructions for use thoroughly before using the test. Apart from this, you may require additional items such as clean and well calibrated pipette of 1000 microliter volume, clean and well calibrated pipette of 10 microliter volume, large tips for 1000 microliter, small tips for 10 microliter, tissue paper, tubes for performing the test, patient sample, control serums wherever possible, and stopwatch or timer. Now let's have a look at the procedure. Before performing the test, please read the instructions for use thoroughly provided in the kit. The procedure as per the instructions for use says that we have to take 3 different tubes, one for blank, one for standard, and one for performing the patient test. In the first tube of blank, we have to add the 1000 microliter of reagent only. In the second tube of standard, we have to add 1000 microliter of reagent and 10 microliter of standard. In the third tube of test, we have to add 1000 microliter reagent and 10 microliter of the patient sample or the control serum. After doing this mixture, we have to incubate the mixture for 10 minutes at 37 degrees or 15 minutes at room temperature, and followed by taking the absorbance. Now let's have a look at the procedure. As per the instructions for use, we have already labeled 3 different test tubes, one for blank, one for standard, and one for patient sample. First, add 1000 microliter of reagent in all the 3 test tubes. Next, add 10 microliters of standard in the second test tube labeled for standard. Next, take 10 microliters of patient sample. Remember to wipe the external side of the tip with a tissue paper and add the patient sample into the third tube labeled for sample and incubate for 10 minutes at 37 degrees Celsius. After the incubation is complete, we have to proceed for taking the absorbance. Before taking the absorbance, we have to program the instrument for our parameters. Please refer to a separate video on how to program the instrument for blood sugar by Anamol. Once the program has been fed, enter the program by pressing the run button, and you will see a screen something like this where the machine is now demanding to read the blank. Hence, we have performed one tube only for blank. Aspirate the blank in the instrument and wait for the results to complete. Next, the instrument will demand for reading the standard. Aspirate the standard in the similar way for the blank. As you can see, the machine is asking to rerun the standard where it is not required, so we can press no. Once we press no, the machine is displaying the factor, and next the machine will require to read the sample.
As you can see here, the OD of sample is mentioned here, and after few seconds the results of the sample will be automatically displayed by the instrument. Similarly, you can read sample number 2 and subsequently so on for as many samples as you want. This is how you have to run the procedure. Thank you, and we hope this video has been helpful for you.